مساء الخير عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه النهارده؟ باذن الله هقول لكم على طريقه حلوه خالص علشان تطبخوا فراخ طعمها حلو من غير اي زفاره. زي ما انتم شايفين دي الفراخ بتاعتي، انا حطاها في الصينيه دي عشان انا بحمرها. بس قبل كل ده، بعد ما بننضف الفراخ كويس من الريش ومن الدم ومن اي زوائد فيها، بنبتدي ننقعها في محلول فيه ميه وملح وليمون وخل. بنسيبها يعني اقل حاجه نص ساعه، المفروض تبقى اكتر من كده. بعد كده بنشيلها نصفيها كويس من الميه. بعد كده بنجيب مقلايه كبيره او طاسه او صينيه او حله زي ما تحبوا. انا ما عنديش مقلايه كبيره تاخد الفراخ دي، فهعملها في صينيه. ويا سلام لو كانت تيفال عشان ما تلزقش فيها. بنسخن فيها شويه زيت قوي او سمنه او اي ماده دهنيه عندك. بعد كده الفراخ دي طبعا بتبقى سمينه، فما نكترش الماده الدهنيه، يا دوب بس نمسح بيها الاناء اللي احنا هنحمرها فيه. بعد كده بنديلها صدمه في الزيت. اول ما تبتدي تاخد لون من الناحيه الاولانيه بنقلبها على الناحيه التانية لحد ما نتاكد ان هي نشفت، ما عادش فيها ميه ولا دم ولا اي حاجه. بنعرف ازاي ان هي بتبتدي تنزل الماده الدهنيه اللي فيها نفسها، يعني الفراخ بتبقى سمينه شويه فيها دهون. بتبتدي بقى ايه بعد ما الميه اللي فيها تنشف تبتدي تنزل الدهون اللي فيها زي ما انتم شايفين. طبعا هي بتاخد لون معانا، مفيش مشكله خالص، بيدي للشوربه طعم حلو وبتشيل منها اي زفاره. طبعا انا كنت بعملها في الصينيه دي. هنا بقى في نفس الوقت بكون حاطه حله تغلي، حله فيها ميه على النار بتغلي كويس. وهنا بكون محضره بصلايه مقطعاها قطع صغيره او جوانح زي ما تحبوا، ونمرطها كده بشويه فلفل اسود وملح وكمون. نفضل نعصرها بايدينا كده لحد ما تدبل وتنزل ميتها. هنا كنت بوريكم الطاسه او الصينيه اللي انا كنت بحمر فيها الفراخ الاول بنشفها فيها. شايفين مكانها منزل مادة دهنية عاملة زي الزيت. ممكن تشيلوها على فكرة في حاجة وتبقوا تحطوها في الطبيخ عادي، وممكن ترموها لو مش بتحبوا تطبخوا بالمواد الدهنية اللي بتنزل من الفراخ او اللحمة. هنا بقى كنت المية كانت غلت قوي، نزلت الاول بالبصلة الممروطة بالملح والفلفل والكمون. وبعد كده وحطيت طبعا فلفل اسود، هي بيبقى في مرطينها اصلا بفلفل اسود. عايزين برضو تحطوا حبوب فلفل اسود حطوا. زي ما انتوا شايفين هنا في بعض الرغاوي كده بتبقى في جنب الحلة او فوق، نشيلها بالمعلقة برضو لان دي يعني ايه بتشيل الزفارة دي، بيبقى فيها زفارة فبنشيلها. طبعا هي مش كتير، لو احنا حاطين الفراخ من غير ما نشوحها زي ما قلت لكم هتبقى الرغاوي دي كتير جدا. فهنا حاجة بسيطة خالص فبنشيلها برضو. وبنحط طبعا في الشوربة اي حاجة عايزين تحطوها بقى. في ناس بتحط جزر، تحطوا شوية قرفة، اي بهارات بهارات تحبوا تضيفوها.